Dans cet épisode du Café Éco, on va parler des contreparties de la monnaie. Salam alaikum. كيف ما قلت لكم في هذا الفيديو هذا on va parler des contreparties de la monnaie. أو بصيغة أخرى comment la monnaie est-elle créée. أنت كنصايب فلوس وعلاش كنصايب الفلوس ديالي. C'est bon. قبل ما نشوفوا les contreparties de la monnaie بغيت نتكلم لكم على الماس monétaire. La masse monétaire c'est la quantité de la monnaie en circulation dans une économie. الفلوس اللي كدور في واحد الاقتصاد معين. خدت المثال الشهير بانيو ديال الماء ياك هذاك الماء اللي في البانيو هي لا ماس مونيتير الفلوس اللي كدور سي بون ما خاصنيش ندير بزاف الماء حيت غادي يطيح الماء ياك خاص يكون الماء على قد البانيو يعني لا ماس مونيتير اللي خصني نصايبها خاصها تكون على قد الاقتصاد ديالي كان اقتصاد مزيان صايب فلوس بزاف والعكس سي بون دابا غنشوفوا كومون لا موني ايتي كري امتى كنزيدوا الفلوس امتى كنكريو الفلوس كنزيدوا دو لا نوفيل موني في ليكونومي ياك اول حاجه كونكور على ليكونومي شنو كان كونكور على ليكونومي شوفوا معايا مزيان ليكزومبل باش تبداو معايا عندي ان ميناج جا بغا يكونسومي خاصو الفلوس راه يمشي عند البنكه شنو عطيه موني فيدوسيير لا شنو قلت لكم لا موني سكريبتورال سامبل جو ديكريتور مثلا on va dire qu'il veut acheter une voiture 50 000 dirhams الثمن ديالها لونتر ديك لا بونك ديالو شنو غادي دير لا بونك غتفتح لي كونت ديالو تعطيه 50 000 درهم ليبر شنو دارت في هاد الحاله لا بونك elle a créé de la monnaie attention les banques créent de la monnaie scripturale c'est très très dangereux on va voir ça inchallah après ما علينا رجع الموضوع ديالنا من عطينا هاد السيد هذا كريدي شحال اجوتينا في المثال ديالنا 50 000 درهم pareil une entreprise باغا تانفيستي mais va acheter une machine ياك خاصها 250 000 درهم il va voir sa banque صايب لها كونت ديالها خاصك 250 000 درهم simple jeu d'écriture ياك كونت ديالها هو موني سكريبتورال عطينا 250 000 درهم يعني حنا خرجنا في الاقتصاد ديالنا في ليكونومي ديالنا زدنا عاوتاني 250 000 درهم سي بون هذا كيسمى لا كرياسيون مونيتير امتى ملي كنعطيو كريدي ليكونومي كريدي ليكونومي كيعني بها كونسوماتور و انتربريز هما الفاعلين الاقتصاديين المهمين سي بون دونك اول حاجه في الكونتربارتي دو لا موني هي ملي كنعطي كونكور على ليكونومي او كريدي على ليكونومي هنا كنهضر على لا كرياسيون لا ديستركسيون دو لا موني ماشي في هاد الفيديو تنشوفوها ابخي سي بون واخا باغي ليطا اللي عنده ان ديفيسيت بيدجيتير يعني لي ريسورس ديال ليطا اقل من لي ديبونس داكشي اللي كتصرف الدوله مثلا كتبني مدارس اكسيتيرا اكثر من داك لي ريسورس ديالها لي زامبو يعني لي ريسورس قل من لي ديبونس شنو يخرج ليا ان ديفيسيت كيتسمى ديفيسيت بيدجيتير عجز في الميزانيه l'État doit financer le déficit comment il doit emprunter de l'argent il peut emprunter de l'argent à l'extérieur comme il peut le faire à l'intérieur en émettant des bons trésors il suffit de mettre des سندات les bons de trésor باغي هنا عاوتاني داكشي اللي غنسلفو الدوله سي د لا موني كري عاوتاني غنكري د لا موني متفقين واخا اخر حاله في لا كرياسيون مونيتير سميناها افوار اكستيريور نت او كريدي على الاكستيريور تبغى معايا مثال مزيان باش تفهم عندي واحد سيد جاي من امريكان جاي معاه مثلا 100 دولار يدخل المغرب شنو خاصو الدرهم on va supposer que le taux de change كان كل دولار كيساوي مثلا 10 درهم ياك هو ما يدخل المغرب شنو خاصو كيما قلت لكم الدرهم دونك خصنا نحولوا هذاك الدولار اللي غيدخل لنا للدرهم دونك في المثال ديالنا جاب معاه 100 دولار شحال خصنا نعطيوه 100 في 10 هي 1000 درهم شنو درنا on a créé de la monnaie عاوتاني خرجنا الفلوس on a créé de la monnaie nationale donc امتى كنكري de la monnaie في les avoirs extérieurs net يعني ملي كتدخل لي دي ديفيز سي بون هنا راه مثال ديال الميناج on peut ثاني imaginer exemple اخر ديال l'entreprise qui veut investir de l'argent في المغرب يبقى مثلا مع 500,000 اورو اوكي ندخل هنا للمغرب خاصها الدرهم نفس لوبيراسيون غنحول ليها الاورو الدرهم اوكي والعكس ملي يكون واحد المغربي باغي يمشي مثلا جو دير يمشي لفرنسا
التوريزم مثلا هنا في هذه الحاله ديال عكس لوبيراسيون شنو غيطرا اون فوا ديترويغ دو لا موني حتى هو غيجيب معاه مثلا 10000 درهم هو بغى يمشي لفرنسا خاصو الاورو نديرو في المثال ديالنا عاوتاني كل اورو كيساوي 10 دراهم دونك شنو غادي يطرا هو غيتفك من ديك 10000 درهم ديالو من اجل لي زورو في هذه الحاله اون فوا ديترويغ دو لا موني سي بون يعني شنو هو افوا اكستيريور نت داك الدوفيز اللي كتخرج لنا اللي كتدخل لينا بليتو ناقص داك الدوفيز اللي كتخرج لينا الدوفيز اللي كتدخل ناقص داك الدوفيز اللي كتخرج داك الشيء اللي كيبقى لنا داك الشيء اللي كنديروا ليه لا كرياسيون مونيتير داك الشيء اللي كنحولوه monnaie nationale. Ce que vous devriez retenir de cette vidéo, c'est que les contreparties de la monnaie sont juste un ouais. Lorsque je donne un crédit à l'intérieur, un crédit à l'intérieur, un crédit à l'économie ou crédit à l'État, au crédit à l'extérieur, les opérations de devises. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de nous suivre sur notre chaîne YouTube et Facebook, Café